ممثل وكالة تنمية الأقاليم الشمالية، السادة والسيدات أعضاء المجتمع المدني، السادة والسيدات ممثلي الصحافة المغربية، في البداية نعبر عن اعتزازي بهذا الوجود القوي، وبالتالي واش يمكننا كل جلسة نبداوها بالكيف باش يمكن يحضر الناس بزاف في الاجتماعات المهمة. لا أريد أن أعود إلى هدف هذا اللقاء المتميز، ولكنه أكيد أنه اختراق لطابوه سيطر على عقولنا لمدة طويلة من الزمن، حتى أن البعض صار يخجل أن يقول كيف، هل القنب الهندي، هل الباكستاني، الأفغاني، كيف نعناع وأتاي وكيف. بالتالي هذا أولا مهم جدا. بغيت نقول كذلك على الفريق أخذ على عاتقه منذ غشت 2009 أن ينظم هذا اللقاء، والوعد دين على مؤمن وعلى الحر أو على صاحبه، وبالتالي مهم جدا أن نخطو هذه الخطوة الصعبة التي تجر وراءها ماورائيات وتفسيرات وخلفيات وتساؤلات، وربما كذلك تشكيك في بعض المواقف. من المهم جدا أن موضوع كهذا اللي عنده انعكاسات اجتماعية وأمنية واقتصادية ودولية أن يكون موضوع نقاش هادئ ومسؤول في البرلمان، ونحن من دعاة نقاش مواضيع كبيرة صعبة شائكة في فضاءات هي في الأصل وضعت لأجلها. لما كنا في كتابة وتكلمت عن كيف، قال لي صديق عزيز وغالي بعد كلامي: واش كميتي شكويفة؟ واش داروا في أتاي؟ وكذلك في مكتب المجلس كان هناك شجار عبد الرحمن اليوم مع صديقين وتكلما عن الحشيش، واحدهم قال لي: سيدي الرئيس لا تتدخل للدفاع عني. قلت له: احنا عندنا الحشيش في الصحراء وكنعطوا الجمال والغنم، بالنسبه لي الحشيش هو الكلى. وبالتالي من المهم جدا ان يكون الحديث متأني مسؤول في موضوع كهذا. أنا أعتبر أن النقاش في هذا اليوم، ولا أقول ورش، فتح هذا الملف ضخم يصطدم بتحديات كبيرة، ربما اسمحوا لي أن أقاربها من تحديين أراهما مهمين. هل يمكن فعلا أن نجد صناعة من ورق الكيف بديلة على إنتاج علك الكيف؟ هذا هو السؤال. ما تنساوش لما دخل الشاي أمريكا كانت ثورة تسمى ثورة بوسطن على الشاي فقط. طبعا لا أقارن الشاي مع الكيف، ولكن على كل حال هذا الشيء جديد، ريفولوسيون بوسطن. هل يمكن فعلا أن نجد صناعة بديلة من ورق الكيف لتجفيف منابع صناعة علك الكيف المخدرة؟ الكيف يستعمل في اللباس، كثير من الجيوش لها لباس من الشوفر، والشوفر يغطي داخل السيارات الفاخمة، مرسيدس وشيء كبير يغطي من داخل الشوفر، والشوفر يستعمل في التجميل للكريم وما شابه ذلك، وطبعا يستعمل في الدواء. وبالتالي كل شيء معروف. أزيد على ما قاله الأستاذ في بحث جامعة، هناك مؤسسة بنكية كبيرة قامت بدراسة كبيرة وصرفت عليها أموال طائلة، ولكنها وضعتها بحشمة في الرفوف خوفا من القيل والقال.
كبير. وهذا التحدي كذلك ماشي غير الصناعة، الترفيه كوم برودوي غير كرياتيف. وكاين دول اللي سامحه لي انا كنعرف زعما الترفيه داير فيه يكون فيها كيفنا كله، وفي بالاخص بها في لوزان في سويسرا، هولندا وفي دول اخرى. والان دولتين امريكتين وافقتا في الشهر الماضي على استعمال كيف كوم برودوي غير كرياتيف. يعني يمكن اللي بغى شي يحمي عندنا شي جوال يمشي يحمي غير خصنا نتحكم فيه مزيان في المنطقه ديالو. طبعا هذا السؤال يتطلب أجوبة 5 على 5 شركاء. أولا يسائل الفلاحين البسطاء، وأقول البسطاء لكونهم لا يسبحون في عوالمنا ولا في بحثنا عن الكيمياء والصناعات، بل بالنسبة لهم هذا شيء فقط يصلح لقوت يومهم، فقط خبز اليوم لا أقل ولا أكثر، بسذاجة وببراءة الأطفال. ثانيا يسائل الدولة، لأن المسؤولة الأولى عن تدبير هذا الملف الشائك الذي يجر وراءه كما قلت مخلفات مؤلمة وورائيات متجددة. ثالثا يسائل دول سوق الاستهلاك، هم اللي كيستهلكوا، التي يجب اقناعها بجدوى بجدية بمصداقية التصنيع المتحكم فيه والتجفيف في منابع صناعة علم الكيف. رابعا يسائل كذلك المستهلكين الذين لا بد أن يستنفروا المضاربين المافيا. تكون استنفار كبير جدا اليوم فصحيح، وهذا الاستنفار طبعا يجب ان يجد له اجوبه موضوعيه بشراكه مع محيطنا. ولانه يسائل خامسا المنظمات الدوليه، كاين اللجنه لا كوميسيون دي ناسيونز اوني لويت كونتر الدروغ اللي ترأسها بالمغرب وزير الصحه. وهذا نقول لكم عن قضيه كشاهد، لما جيت للوزاره قالوا لي كاين لجنه سميتها كوميسيون لويت كونتر الدروغ، قلت لهم فين كاينه؟ ما كايناش. اللي اختبار ما كاين لا كتابه ولا الملف ولا قاعه ولا بيرو ولا والو. قلت بنينا مقر هائل، بدينا كنشتغلوا واجتمعنا مره واحده، كانت داخليه وفيها العدل وفيها الديوانه وفيها الدرك وفيها البوليس وفيها مره واحده، وارتخى الجميع ديلاتاسيون كومبليت انتهت. لماذا؟ لأن ليس هناك أي فرد من هذه اللجنة يؤمن بمعالجة أمنية. حرب لن تضع أوزارها أبدا ما دامت تتعلق بحال كل شيء. الكابون راه كان ضرب غير الكل في أمريكا يعني كم عاش صراب منعوم ومن بعد رجع عاوتاني. جميع الحروب التي قامت بها أعظم الدول في محاربة بعض المواد لا يمكن تجفيف منابعها إلا بالمشتغلين بها وبالأجوبة عن تساؤلاتهم وانتظاراتهم، بالأخص إذا كان الأمر يغذي شبكات بريزو، شبكات دولية أقوى من بعض الدول. لسيبقى نقول ترافيكو معروفين كبار الدول. وبالتالي لا أظن أن هذه اللجنة اشتغلت إلا مرة واحدة في تاريخ وزارة الصحة. هذه طبعا بعض الأسئلة. السؤال اللي هو هذا في 5 أسئلة. السؤال الثاني في الواقع هو إجرائي. إجرائي يعني الجواب عن بعض ما عندنا في خاطري من الأسئلة ال5 التي سألت بسرعة. كيف إقناع هذه الشركاء ال5 محاربة المافيات القوية
والتي تتوفر على وسائل متجددة متطورة تستشرف آفاق المستقبل، تخطو باستمرار الأمام لأنها ممولة نسقية في إيريغي الأموال. هذا سؤال كبير جدا كبير جدا. كيف يمكن القضاء النهائي على المخدر ماشي الورقة في المستقبل؟ كيف إقناع كل هذه المجموعات الكبيرة؟ ما هي التكلفة؟ شحال يكون فيزابيليتي التكلفة؟ ومن سيتحملها؟ أنا بالنظر ديالي يتحملها الجميع. السوق اللي كتستهلك، الأمم المتحدة طبعا، بما أنها تغذي كذلك الإرهاب. تنساوهاش، هذه شبكة كبيرة ماشي فقط غير كيف الإرهاب والجريمة العابرة للقارات. هذا عمل كبير لا تستصغروه، ليس هذا ورشة، هذه بداية في طريق طويل وعسير ومرير وصعب ومكلف. ليس فقط بالخيل والقنا، لا يمكن القافلة تسير والكلاب تنبح، لا، هذا أصعب من ذلك. وأخيرا، واش حنا اليوم كنحلموا ولا هذا غير طرف فكري كما خرجتي؟ هذا يوم نستوقف أنفسنا للتفكير في معضلة، معضلة اللفظ تم مضغه كثيرا ولم يعد يؤدي وظيفته. هذه فعلا معضلة اقتصادية واجتماعية وشخصية في الحجر بعض الناس وكثار. الرقم هي المنطقة فيها الناس لما مشينا أول مرة كان غير العائلات والدراري، كانوا الآخرين هاربين. بالعكس، كاين اللي يمشي يدور باش يسجلوا الدفاس باش ما يقولش زيد في ختامها. ياك خطيرة جدا. كذلك خطيرة لأنها الشباب الذي يستهلك في أوروبا هو عالة على مجتمعه، عنده ثمن إلى عنقود وعالة كبيرة كبيرة جدا. كان في ذهني مع مدام حميشة أن مخلفات الكحول في فرنسا occupe un tiers daily de la santé publique، غير الكل. فما بالك بهذا مع الكوكايين؟ بتكلفة باهظة كبيرة في الدول المتقدمة، وكبيرة بكونها مرتبطة ارتباطا وثيقا بما يقع في مالي وفي بوكو حرام في النيجر من تشاد إلى المحيط الأطلسي. وبالتالي الأمر ليس سهلا والكلام فيه ليس طرفا ولا تمرينا على المحاججة، الأمر أصعب من ذلك. إذا كنظن احنا ماشي طرف، ولكن بداية يجب أن تكون النقاش فيها في مستوى المسؤولية التي هي على عاتق البرلمانيات والبرلمانيين لخدمة المواطن والمواطنة العادية في أمنهم من طنجة إلى الهويرة، في حقهم في الحياة في هذه المنطقة. طبعا غتقول لي هناك من استغنى من هذه النسخة، هناك من استغنى منها فعلا، ولكن هناك من خلى ضربه. وبالتالي الجمع بين الثنائية هو صعب جدا. طبعا غادي يقولوا الناس هذا الشيء راه مستحيل. انا غادي نقول مع نابليون المستحيل لا يوجد الا في قواميس الأغبياء. كاش مستحيل؟ في كيسيون دو فولونتي، كاينه رغبه، كاينه اراده سياسيه لفتح هذا الملف، كما فتحنا ملفات صعبه والفنا اننا نيغوسي المنعرجات باستمرار باتفاق الجميع. Tous les grands virages de l'histoire du Maroc ont été discutés
en concertation avec les forces vives de la nation. هذا من هذه الملفات الصعبة. هذا أصعب من الهجرة. إذا طبعا 125,000 مهاجر صعيب لكل تريب ويبتيف، ولكن هذا أكثر من ذلك. وبالتالي كتلقى الرغبة والذكاء الجماعي المشترك هو الذي يمكن أن يجد حلولا لهذه المعضلة. ما يمكنش يكون الشوفر مستعمل في كل شيء. بالتالي الشوفر ما فيهمش لا الالرجي ديال لا موكيت لا لي فيتمون ديال الشوفر ما كيدخلوش لي زانسيكت بوليبيتير، وهذا ما يلقاش استعمال في هذا النوع. خلي المشكل ديال لا دولار وخلي المشكل ديال كلكم كونجينيتال اللي الناس كيكونوا فقط حاجه اخرى. ما نتكلمش على الطب الان، ولكن على كل حال هناك ابواب عده، وربما كذلك ان هناك اراده الهيه باحتفاظ بهذه النبته للاجيال المقبله في اطار التنميه المستدامه. شكرا لكم على انتباهكم. السلام عليكم ورحمه الله.